السلام عليكم، غادي نعطيكم بعض الاسعار السلع الموافقة 18 juillet. راه عندنا سامسونج A15 في la RAM 4 mémoire 128 جيجا راه يدير 2 ملايين و950، وفي la RAM 6 mémoire 128 جيجا راه يدير 3 ملايين و250، وفي la RAM 8 mémoire 256 جيجا راه يدير 3 ملايين و900. السلعة هذه كاع disponible عند نصر سلامون، حانوت في سلامون toujours تحت lycée اوكراف، وراك موجود هو front de mer. راه عندنا M14 ثاني، تليفون شباب من شركة سامسونج، la RAM 4 mémoire 64 جيجا راه يدير 2 ملايين و480. وراه عندنا اوبو رينو 11 5G في la RAM 12 وال mémoire 256 جيجا، la RAM 12 ماشي 8، la RAM 12 mémoire 256 جيجا راه يدير 6 ملايين و900 هاد السمانه. وراه عندنا ثاني اوبو A78 في la RAM 8 mémoire 256 جيجا راه يدير 4 ملايين و100، وفي la RAM 8 mémoire 128 جيجا راه يدير 3 ملايين و700. وراه عندنا ثاني اوبو A18 في la RAM 4 mémoire 128 جيجا راه يدير 2 ملايين و700. وراه عندنا ثاني اوبو A3 Pro الغني عن التعبير، تليفون شباب من شركة اوبو، هذا قلنا résister choc en même temps étanche، ça veut dire résister ثاني الماء، في la RAM 8 mémoire 256 جيجا السمانه هذه راه يدير 6 ملايين و200، راه disponible عندي في المحل. دخل ثاني عندي ريالمي C67 في la RAM 6 mémoire 128 جيجا 3 ملايين و400، وفي la RAM 8 mémoire 256 جيجا 3 ملايين و750. وراه عندنا 50 في la RAM 4 mémoire 128 جيجا راه يدير 2 ملايين و500، وفي la RAM 3 mémoire 64، في la RAM 3 mémoire 64 بال chargeur خويا، ça veut dire قابسه العريضة ماشي قابسه رقيقه، قابسه رقيقه ما يجيش فيها ال chargeur، قابسه العريضة فيها chargeur، ça veut dire في 3 64 بال chargeur قابسه العريضة راه يدير 2 ملايين و250، ريدمي نوت، ريالمي نوت 50. وراه عندنا ثاني ريدمي A3 في la RAM 4 mémoire 128 جيجا راه يدير 2 ملايين و180. وبلا ما ننسى ثاني الهونور X9 B غني عن التعبير، تليفون قوة من شركة هونور، ي résister choc، السعر تاعو في la RAM 12 mémoire 256 جيجا راه يدير 6 ملايين و350. السلعة هادي كاع disponible عند نصرو سلامان، محل toujours في سلامان تحت lycée اوكراف، وراكم tout droit front de mer. ديما خويا اختي نمتعك بالسلعه، نمتعك بالنوعيه ونمتعك بالسعر. اللي ماش abonné في la page يدخل la page abonner باش يوصله جديد. اللي ما مكان المحل خويا اختي يدخل جوجل مابس يدير ميكروفون يوصله حتى المحل. مرحبا.